لأن حبك يغزو كل أبعادي، يجتاحني كمسير السير في الوادي، لأن حبك يجري ملء أوردتي، وأمعن الحب في حرقي وإخمادي، فجرت من أدمعي نهرا تدفقه من شهقة الشوق من أنات أكبادي، ما بين حرفين في قلبي تدور رحى كل المجرات في أفلاك أبعادي. 20 عاما وذي الأحشاء ظامئة تهفو لطيبة مأوى الساهم الصادي، أنسام طيبة يحيي روحها رمقي، نخيلها الباسق المنداح والشادي، جبالها روضها أنوار ساكنها تحدو الورى للهدى يا حبذا الحادي. أتيت طيبة والأشواق تحملني، وهي التي وحدها أعددت للزاد، أعانق البدء والتاريخ ألزمه عطرا تضوع من أرجاء أمجادي، والكون يصغي إلى وتر نردده لحن من القدس إنشادا بإنشادي. منها هنا أشرقت أنوار سيدنا للكون للطير للثاوي وللبادي، إني أتيت وثقل الذنب يوبقني، فمن سواك لها يا زينة النادي. ألقي التحية أوجاعي أبوح بها يا سيد الكون يا مكنونه البادي، من أرض شنقيط آمالي تدثرني، أتيت مقتبسا من نورك الهادي، راجي الشفاعة لم يعدم نوالكم، فمن فديتك بالأهلين يا فادي. إني نزيلك هل يشقى نزيلكم؟ كلا وحقك فلينعم بإسعادي، فخذ إليك صلاة لا نفاد لها مع السلام وأشواق ابن كبادي. السلام عليكم.